البنات، واش راكم؟ j'espère تكونوا بخير وعلى خير كيما العادة. اليوم جيت نشارك معكم الروتين الحقيقي، ماشي زواق، والله غير حشمت نوريكم الكوزينة كيفاش كانت دايرة، بصح قلت معليش كامل تصرالنا مع الجري تاع الدنيا والشغل والخدمة، الحالة تخلطت عليا شوية. بصح اليوم نط وقلت خلاص لازم ترجع تبرق وتولول. هيا بسم الله، تشجعوا معايا ونوضوا نتوما تاني تنقيو كوزينتكم. يلا بينا. كيما راكم تشوفوا بديت بالفريغو اليوم، نحيت لي الحوايج اللي كانوا فيه، وديما قبل ما ندير les courses لازم نيتواييه. كيما راكم تشوفوا نيتوايتو، غسلت les étagères، غسلت هادو les supports تاع الفريغو نحطو فيهم le lait، les bouteilles en général، نيتوايتهم ورجعتهم، مسحتهم ورجعتهم. وهنا قاعدين كيما راكم تشوفوا قاعد نرجع في الحوايج في بلاصتهم باش نشوف تاني واش عندي واش ما عنديش، ندير l'inventaire باش كي نروح ندير les courses عن بالي واش نشري وعن بالي مش واش ماشني راح نشري. voilà، j'espère راكم فهمتوني. نخليكم تشوفوا le résultat. شوفوا الفريغو كيفاش طلع يشعل. هنا ندير un papier essuie-tout باش en fait les légumes تاعي ولا اللي نحطهم les légumes، انا نحط غير les légumes هنا، ما يصوفوليش في ساعة ويطولوا المده. voilà، donc c'est pour ça انا ندير هذا le papier. و franchement l'astuce هذه شفتها في يوتيوب وجربتها وساعدتني. اللي intéressé جربوها البنات، اللي ما يعرفهاش، les légumes تاعكم، الخضر تاعكم تبقى مده اطول. voilà، كيما راكم تشوفوا هنا رجعت les œufs تاعي وبديت نرجع في الحوايج، en même temps نكتب في الحوايج اللي ناقصيني باش كي نروح نقضي عن بالي واش نشري، و comme ça ما نبدروش بزاف. كلشي غالي البنات، donc كيما هكا نعرفوا واش نشريو ونعرفوا واش اللي عندنا تاني. شوفوا كيفاش خرج le frigo يشعل. voilà البنات، لكن وصلتوا هنا ما تنساوش بال j'aime و commentaire مليح كيما d'habitude تخليو لي، و abonner اللي مازالش ابوناش يابوني، ونقول لكم مرحبا بكم في القناة اللي هي شوفوا البنات le micro-ondes كيفاش كانوا، كيفاش ولا الراحة النفسيه. ما باش نتوما كيف تشوفوا، mais vraiment الراحة النفسيه. حبيت نقول لكم الناس اللي تحب تشوف la cuisine ولا la suite تاع la vidéo هادي، ما تنساش تخلي لي commentaire و avec plaisir اني نحط لكم la suite.